إذا الشيخ الكريم أنا أعطي في الحديث في شأن الحامل والمحمول، ربما يكون معه طفل أو أكثر يحمله، وربما أيضا يعني يلفظ عنه النية فينوي عنه بلفظه. هو بالنسبة للحامل والمحمول الطواف في ذلك أو أعمال الحج هي للجميع، للحامل والمحمول معا من غير أن ينقص من عمله بشيء. وقد جاء في حديث كريب عن عبد الله بن عباس في صحيح مسلم أن المرأة لما رفعت للنبي عليه الصلاة والسلام صبيها فقالت لي هذا حج، قال نعم ولك أجر، يعني أنك لك أجر في الاتيان به فوق الأجر في أجر حجك التي تأتين به، فله حج ولك حج. ومن قال النبي لا تحملينه فإن حملك له سيجعل الحج له لا لك أو لك لا له، فنقول الأمر في ذلك ساعة. فالإنسان الذي يقود الأحمال أو الرجل الذي يحمل شيخا كبيرا أو طفلا صغيرا أو رجلا مقعدا أو غير ذلك، فنقول هذا هو الحج فيه للجميع، حج في هذا للجميع، هذا الذي يظهر من عمل السلف وعليه ظواهر الأدلة، خلاف لبعض الفقهاء الذين يقولون إنه لواحد منهما، وفي هذا نظر.